سمعتوا واحد القضيه، يعني قال لك الانتخابات هادو اللي غير جايين، الا انتقدتي ولا هضرتي ولا شي حاجة من عامين حتى ل5 سنين، شي حاجة اللي بزاف دير بزاف. المهم شوفوا، سكوت وتحياتي لكم. نبداو مع الفيديوهات، ما عليك تبارطاجي وتخلينا تعليق وتحياتي لكم. الله، دابا نعسو. البرصه دابا. حتى الصباح ان شاء الله. ان شاء الله. وما تنساوش الحياة قراءة السعيدة. آية الكرسي قبل النوم. الله لا إله الله لا إلا اله هو الا الحي هو القيوم. الحي القيوم. يلا، ليلة سعيدة. ايوا كملها. يلا خوتي، تصبحوا على خير. عصام عنده واحد الحياة البسيطة ثم البسيطة، يا سلام سلم وصافي. والله يداوم علينا النعمة. يا سلام. وسلمى. اخويا انت راه بزاف. تبارك الله، ما شاء الله. ايه، كيقول لك الفلوس راه خنز الدنيا، ايه. والله الا بزاف ديال بزاف. كيقول لك هذا ميسي، تا هو كيعتبروه من ميسيات، ولكن تحياتي ليه. أول من فسر القرآن جزائري. أول من شرح صحيح البخاري يا الجاهل جزائري. دخلت عليك بالله. أول من كتب في علم القراءات الهذلي البسكري جزائري. بصح الله يعفو عليكم. داك صاحبك اللي غادي يكمل شهر في la salle، والله الا صاحبي الطوبيس ما لقيتي مين دوز صاحبي، حنا غلاض صاحبي، حشوم عليك. As I walk through the valley of the shadow of death, I take خونا مخرج دراعو كاع، يا سلام يا سلام، ولا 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 ولا. I ain't never crossed a man that didn't deserve it. عرفتي ملي كتدخل la salle في البدايه، يعني الايامات الاولى، كتحس بواحد الحماس وبزاف ديال الامور، كتحس براسك وليتي صحيح واخا انت على الله بديتي. باغي يجرب، عطية يجرب اصاحبي، عطية يجرب، الله يهديك. ايوا هكاك بصحتك. السيد كان غادي يتوفى. شوف واحد القضيه، كنشوف بزاف ديال الدراري اللي باقيين صغار ولاو كيديروا هذيك الشيشة électrique. انسان رد البال ورد البال ديال بصح، راه صحتك، انت باقي صغير وكدير هاد العجب. عرفتي ملي غتكبر راه بزاف ديال الامور غتلقاهم ما كاينينش. انسان ينتبه لصحته، وما ننساش فهاد النصيحه، دير abonner وخلي لي التعليق. يا خوتي. حلم تحقق، او واو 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 على حلم هذا. ترى كيفاش غيكون هذا المذاق، اللوبيا والفرماج، كيفاش غيكون هذا المذاق؟ هاد صباح الخير والربح عليكم. هنا فطور الصباح، غادي ندير لاتاي بالبطاطا. تيمشي حنا لاتاي بالبطاطا. تاعنا كنديروه بالبطاطا القبيلة ديالنا، ما نكذبش عليكم. ايوا وصافي، باش السكر يزيد لها عسل والبطاطا تزيد لها عسل على عسل، فهمتي؟ هنايا ركبت على الدجاجة ديالي، لقيتها ما بيضتلاش، ما فمالها هاد الصباح. مشيت جبت داك البيض بالحانوت. ايوا وصافي، ندي داك الشيء يتقلى. ايوا ها هو لاتاي بالبطاطا، ما نقولكش عليه. كيفاش اتاي لا، بالبطاطا؟ عسل عاوتاني كيفاش يتقطر كيطلع اتاي بالبطاطا؟ هاللوبيا بالفرماج، اتاي بالبطاطا. ايوا يا سلام سلم وصافي. طريقة فتح القرعة الماء، هي شي طريقة حنا ما كناش كنعرفوها. خدم دماغك. ويلا صاحبي ويلا، والله الا نتوما كتضحكوا على الوقت وصافي. وا الشريف وابو مضيدرات، كتضحكوا على الوقت اصاحبي. حنا زعما قلنا شي حاجة غنستافدوا منك انت. على النبي، شوف الاهرام. زليجي أنتم الهرمي. فوق هنا. انتم قلدتونا، هذا صح التقليد. احنا قلدناكم؟ اي هذا صح. يعني الاهرام دي عندكم في السعوديه؟ لا، اللي عندنا الاصل، هذه نسخه منها. لا. ها. لا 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 لا، ده. ده الاصلي. اثبت لي ان الاصل. هو غيثبت ليه. ربنا الاصلي. يا رب، خلاص خلاص خلاص، امسك، الله يرحم والديك. لا والله. تثبت لي، صافي حيد عليا الكاسكيطه. ولكن واحد القضية دابا، شحال من واحدين كيبقى يقول لك زلايجي ما زلايجي. شوف زلايجي شنو كتعتبر بزلايجيه ولا هرميه ولا بزاف ديال الامور، يعني كتفتخر ببلادك، كتفتخر بالامور اللي كاينه في البلاد ديالك. حاجة باينه، خاصك تفتخر ببلادك كيف ما كان، كان فيها الايجابي او كان فيها السلبي، خاصك تفتخر بها، فهمتي؟ بحال مثلا انت في الدار ديالك، يعني الاسرار ديال الدار واش غتخرجهم من الزنقة؟ لا، مستحيل. واش وقع لك مشكل مع العائلة ولا مع الخوت، واش غتخرجهم من الزنقة؟ مستحيل. يعني خاصك تفتخر بالعائلة تاعك. نفس الشيء البلاد فحال دارك، خاصك تفتخر به. هادشي اللي كاين. اما هادوك اللي كيبقاو يكتبوا فحال هكا راه احتمال يكونوا بشي عالم اخر. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ الصباح راني خدام. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. سي عصام، يعني الخدمة، المعاونة، بزاف ديال الامور، ولكن كيفاش قضيته داخل وكيريب، ما خافش دريب عليه. واش هاد الثمن ديال هادي؟ بحال واحد باش ما يتشطرش معاك. 500 درهم. 250 درهم خويا. 500 درهم، 250 درهم. هو هذا الثمن، ياك ما ديركش نجمع لك. لا لا، صافي، بلاش بلاش. ليش هاد الخطة للباطون؟ زعما قولبو القضية كاع ما خدامه. حنا عندنا يقول لك 500 درهم، الاخر يقول لك 250، تقول ليه خليها 100 درهم. هاد القضية كاع ما ننجح عندنا هاد القضيه، يكون هاني. كيعيشوا. الواحد هو يحلل رزقه، كيعيش 24 ساعه، والله الا بصح، واللي كيعيش كثار كيكون فيه défaut. علاش اخويا؟ ايوا، على حسب، الدراري كيشدوهم، يلعبوا بهم، كيديروهم في الماء، كيقتلوهم. علاش كتصبغوهم؟ على حساب الالوان، باش كياتيريو الدراري الصغار، كيكون دايز مع وشوف ماما يقول لها ماما انا حسب ماما هذيك الالوان شري على قبل شي فلوس. حاجه. كيبقى يبكي عليها، كيجبد هذاك اللوان، كياتيريو باش الدراري كيلعبوا بهم، هذا هو اللي كاين. بحال بحال. لا بلاتي، واحد القضية ما خصهمش يجيبوه من الدار يلعبوا بهم، خاص تربيه. ولكن المشكلة واخا تجيبوه للدار تبغي تربيه كيموت، وبعض المرات كيصدقوا. جبت تقريبا شي 12 وصدقوا لي 6، ودرت بهم واحد الرفيسه ناضيه ديال بصح. يمين يامان، يا سلام، لامين يامان، غلطنا. والبركة براسكم يمين يمين. كتلقاه في اي قهوه، والله الا صح، خصوصا هذيك القهاوي اللي كيكونوا شعبيين بزاف، يعني كتلقى فيهم هذا النوع هو بزاف ديال بزاف. وكتكون جالس، كيكون جالس لهيه وبعيد على والصوت، عنده واحد الصوت يا سلام سلم وصافي، وكيهربك من هذيك القهوه. كتجلستي فيها وندمتي على النهار اللي جلستي فيها. والمشكلة كيكون عندهم واحد الصوت هو مجهد، وهذاك الصوت كيتقابل الودنين. ما كندويش على السيد، ولكن عيب في اطار السيد وصافي. المهم، انسان كنتي في بلاصة عموميه، حاول تهدن الصوت ديالك شي شويه، كون calme صاحبي، كون classe. واحد القضية اخرى، دابا بحال مثلا كتكون انت جالس في القهوه، ما عليك ما بك، كتشرب القهوة ديالك، كتشرب القهوة ديالك، حتى انت بعد من الناس وكاين بلايص خاويين بزاف. اش كيدير واحد الشخص؟ كيجي ويجلس قريب لك ويشعل لك، وانت ما حدك لا طفايه لا حتى حاجه، انت ما كتكميش، كيجي يبدا يصوت حداك بزاف ديال بزاف. اخوان، تلاقاو في فيديو الجاي ومع السلامه.